واحد السلام عليكم. هنا جيتكم فواحد la vidéo، غادي نشارك معكم المعقوده ديال الخضرة. كما كتشوفوا معايا، هنا عندي قريعه وخيزو وبطاطا. المهم وعندي واحد البصيله. هادو كاع غادي نحكهم ان شاء الله بالحكاكه هاد الغليظة. من هنا غادي نبداو على بركة الله. هنا غادي نحكو على هاد الشكل طويل. المهم نحك الخضرة ونرجع معكم ان شاء الله. المهم هنا حكيت الخضرة كما كتشوفوا معايا. هنا غادي ندير معاهم واحد المعلقة تاع الربيع، هنا عندي واحد 4 فصوص ديال الثومه غادي نحكهم. هنا نحتاجو العطريه، غادي نديرو شوية الملحة، تحميره، سكينجبير. هنا البنات غادي نديرو شوية الكمون، غادي نديرو ثومه غبرة، ونديرو الخرقوم الغذائي شوية، غادي ندير واحد البيضة كاملة، هنا غادي ندير واحد جوج معالق ديال زيت العود، ومن بعد غادي نخلطو هاد العناصر كاملة مع هاد الخضرة. وواحد من بعد واحد المعلقة ديال الفورص. هنا درت واحد المعلقة ديال الفورص، وكندخلوا هاد العطريه مزيان في هاد الخضرة. المهم من بعد كتشدوها كديروها بحال الخبيزات بحال هكذا، غادي تعصروها من هذاك الماء وتحطوها في اللاطه. هنا غادي ندخلها للفران، ما غاديش نقليها في الزيت، هادي كدار في الفران. اللي بيقليها في الزيت راه كيقليها. المهم هانتوما كي درت لها على شكل خبيزات. دابا غادي ندخلها للفران يكون سخون، ونرجع معكم ان شاء الله يا ربي. بقاو معايا حتى اخر فيديو ان شاء الله. المهم كي كتشوفوا معايا هي ديال المعقوده، هانتوما كي كتجي واعرة واعرة البنات. كنتمنى تنال اعجابكم وتجربوها، وراه واعرة واعرة البنات في المذاق. ها هي كما كتشوفوا معايا، وغادي يبغوها لكم حتى الوليدات ديالكم. بحال بالنسبة للوليدات ما كياكلوش الخضرة، كدير بحال هاد الطريقة وكتعجبهم. وكنتمنى بارطاجيو الفيديو، ومع السلامه، الى فيديو اخر ان شاء الله.